صرت حاجات اطلب منك يلما ترد الحيارة، يا حسين الحب والخدمة وما تحرمني الزيارة، تعرف باللي يبعد عنك أظلم يصبح نهاره، ودموع شعاره. يا حاسين ويا والنون ما بي مواكب ما هو دربي، دربك أقارن ماكو مقياس، لكن ليطمئن قلبي يا حسين. يا حسين أحبك تطرح حبي، والله أنا عرفك سيدي الإحساس، لكن ليطمئن قلبي. رافع على الوالي